طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، وأن يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. كما نسأله تعالى أن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. كبرات أحواتي أحاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله سومناوين وستو استمهرنا حجوين زي جمرنا وأرستي أبتناي كشف الشبهات زبل كم مأتوي كم مقدمة كيرنا يزلنا. الدنيا دار ابتلاء، كل جزء الصراع بين الحق والباطل، أمونغو تحقن أمونغوتي زي حقن، كل جزء صراع يزلو. እቲ ባጥል ክልዕል ይደሊ፣ እቲ ሓቂ ድማኒ ኩላ ግዜ ልዑል ስለ ዝኾነ ንዕኡ ድፃረር፣ ንዕኡ ሽቡሃት፣ ንዕኡ ድዘናግር ድማኒ ኩላ ግዜ ይመፅእ። ብማዕና ካብታ ላኢላሃ ኢለላህ ሙሐመድ ረሱሉላህ እትብል ብጀካ ንሓደ ረቢ ክትውከል ኣለካ፣ ናብ ረቢ ስብሓን ወተዓላ ክትፅጋዕ ኣለካ፣ ንረቢ ኢኻ ክትልምን ዘለካ፣ ኩሉ ዒባዳ ንኣላህ እዩ ዝግባእ ክትብልን ከለካ ላ ኣይኮነን፣ ካልኦት ኣለዉ መንጎኛ ክኾኑና ዝኽእሉ፣ ካልኦት ኣለዉ ክሕግዙ ዝኽእሉ እናበሉ ሽቡሃት ደምፅኡ። ነቲ ሽቡሃት እቲ ኩላ ግዜ መልስናቱ ብቁርኣን ልከሪም ብሱነት ነቢ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ኢና ንዋጅሆ ማለት እዩ። እሞ እዚ ድማኒ ንገዛእ ርእሱ እንታይ እዩ? አዱንያ እንታይ ምዃና እዩ ዘረዳእና ዘሎ። አዱንያ ዳር ኢብትላኣ፣ እዛ አዱንያ እዚኣ ዳር ቦታ ናይ ፊትና ናይ ፈተነኣ ማለት እዩ። ጠብዓን ኩላ ግዜ እምትሓን፣ ኢብትላእ፣ ፈተነ፣ እክትባር ክመፀካ እንከሎ እዚ እንታይ እዩ? ብዙሕ ፈዋኢድ ኢና ንረኽበሉ ማለት እዩ። ኣይ በላእ፣ ኣይ እምትሓን፣ ኣይ ዝኾነ ይኹን ፈተነታት ክመፅእ እንከሎ ብዙሕ ድሩስ፣ ብዙሕ ትምህርቲ ኢና ንወስድ። أولاً أن البلاء درس من دروس التوحيد والإيمان والتوكل. زخون بلاء كورد كله، زخون امتحان ناي الدنيا زيت ديليو دس ديب لكا نجر أيا كان بأنواعه كمتسئن كله عبي درسي، عبي تمهرتيو أب توحيد كايخون، أب إيمان كايخون، أب توكل كايخون. يطلعك عمليا على حقيقة نفسك، من يخا انتا يخا نسخا حق ناتكا كونتات يفلت اكالو مالتي. حمام تدعى وريدو، سئنت تدعى وريدو، زي امان تدعى ميتيوكا، ابزا جزيزيا من يخا نسخا ضعيف مخانكا، دخوم مخانكا، بجيكا بحاجز نايربت زي كونس حانت كإلت كم زي بلكا عبي درسي خطوة مالتي انك ضعيف لا حول لك ولا قوة. حنت كاب حنت نقرب حنت كنت كتكيرون كم دي تخيل إلا بقدرة الله عز وجل تزي كوينو. مثلا حمام تدعى وريدك، إذا حمام زي ولاكو بزحد دكاترات هلو، ولاكو بزح جنزب تهلوكا كله أفاوس كتجزء تخيلها، لكن الشفاء تطعنا، لكن كترخباي تخيلينها إلا من الله عز وجل. وإذا مرضت فهو يشفين، تدعى حميمة ربي زحويني اتبل أبقى تأتو مالتي. كل جنزب يخون، جاه يخون، مزنة يخون، سلطان يخون، حبتي يخون، سني كتعمل كاي كإلني بقار حجي عباي درسي كابزا بلا زي أزوردتك تفهم أنك مسكين، كلاتنا مساكين فقراء إلى الله عز وجل، مخانا نلوذ إلى الله عز وجل، نابربي عقبا كم زيد لنا بزينا يرب حاجة سنة حنت نجر كم زي بلنا. هذا درس هو شخونا نجر كورد كان كله دتسقم دشجر نجر ميتيو كخيدون كله درسه بكايز خيد، تمرته بكايز خيد. قال أي ابتلاء، أي امتحان هو محطة تمحيص وتكفير.
بمعنى منصهن مصرين ناي ذنبيو اي مصيبه انت داوريدك بعد الايمان تكونك بشرط بعد الايمان تكونك. نعم الابتلاء محطه نتوقف فيها برهة من الزمن، فاذا بادران الذنوب والمعاصي تتحات كما تتحات ورق الشجر، كمزي قرب مس ماي مساني مس نقصت اتي قوصلناتو زرغف كمو دماني اي شجر انت دا امصيكا بعد الايمان انت دا خوينكا نتي ذنوب ناتكا لك كمو غيرو يزرغفو كمو غيرو يدنصحكا زلو مالتيو. كل مؤمن يثاب على كل اوجاع الدنيا، كل ابو الدنيا زرخبكا كل نجر زغاطمكا بو اجر تركبيخا حميمكا سئنكا شجر رخبكا تفوتو سب تفليوكا هذه كلها ازي انتاي انت دايلكا درجاناتك اخات وسخ بشرط بعد الايمان تكون كاملتي. ولذلك نبينا محمد عليه الصلاه والسلام انتايلهم ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا غم ولا اذى حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. دخون يكون اسلامي كل دقات مو نجر نصب ووصب، يعني حمام دخام هم ጭንቀት حزن حتى اتا እንዳኸድካ ከለኻ እሸኹን توقعك خيترفت إلا كفر الله بها من خطاياه. بؤو رب العالمين ذنبها يغفر لك مالتي، لكن بشرط مؤمن كوينو صبر زلو انت دا كوينو مالتي. فالأجر ثابت على كل عالم دخون تكون تقنزو تكون تكون تشجر تكون تكون أزياء مزياتك الله صبر غير كاللخا بزا صبر زي أزقبر كايا بزا إيمانات كازيا إذا بلا إذا أوريدات كازنبرت مغفرة الذنوب يتخون مالتي. ولذلك نبينا محمد عليه الصلاة والسلام حد أوان دخل على أم السائب رضي الله عنها. أم السائب تبهلت صحابية نبي عليه الصلاة والسلام نابع خيدم فقال لها ما لك تزفزفين فر تبالنيرا ارتعوا حمام مالتي ارتع رسن نيروا تهدأ أخوينك إلوما. قالت الحمى لا بارك الله فيها تبلوم إذا عسون ديا ربي أي بارك إلى. فقال النبي عليه الصلاة والسلام لما لا تسبي الحمى أي تتصارفي نزا حمام زي أي لما فإنها تذهب خطايا بني آدم كما يذهب الكير خبث الحديد. زي برواية مسلم زلوي زي حمام زي كوخمت زون كله لكع كمزي حاوي منافح غيروم نتي حاصين رسيحو زنبر زخلعو دصريو كومو نتي ذنوبناتكا دصريلكا إلهم النبي عليه الصلاة والسلام. إذن نعم الدنيا دار ابتلاء وامتحانيا، لكن ابتلاء وامتحان أبوشت أدماني بزوح خيرات حيزو له وعسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم. ولذلك الدنيا ناي ابتلاء ناي امتحانيا ولا انتبلناس حكمة ناي ربي أقول له مالتي بحدا شنخ دماني ذنب لك ذنب خير راقفل كامشلنا بحدا شنخ دماني رفعة للدرجات درجانات كون كبيبل مالت حافيبل. إذ البلاء بلاء بإذن الله تعالى يمحو أدران الذنوب والمعاصي. نتي ناي ذنبتات نتي معاصي زنبره كابو ينصحكا يصريكا. وطبعا النبي عليه الصلاة والسلام لهم كل ابن آدم خطاء أنا ذنبي باللين نصهي زبل سبيل لن مالتيو كمتي أب تزحلف عادسون ناي بقدام يزر أنا مالتيو. ولكن
ولا كو ذنبو انت دا زيبلكا خوينكا رب العالمين بزي اقاطيمو كازلو بلا بزي اقاطيمو كازلو امتحانات بو دماني رب العالمين درجانات كبي زبلكا مالتي. ولذلك اب حديث الصحيح الله عز وجل انتي يبل نتم ملائكة نحاده ولادو دموتو سب ربي كمزي يبلو قبضتم روح ولده ولد عبده أو قبضتم ثمرة فؤاده نزي بارياي سني نتي زفتو ولادو ديخم وسيدكم ولو يبلوم نعم بأمرنا يا ربي أمد وسدو ورب سبحانه وتعالى دماني أعلم يفلتيو فيقولون نعم يا رب وبتات إزازنات كائبلو فيقول ماذا قال عبدي مسموتو زقال عزي ولادو مسأنس انتايلو زباريا يزي فيقولون حميدك واسترجع الحمد لله كلنا يربيو إنا لله وإنا إليه راجعون له استرجاع غيرو يبلوه فيقول ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد بقر جزاه نصليهم نزباريا يزي سبر زغبره تجزا دما انتايلكم سميو بيت الحمد بولويكم وسموه بيت الحمد. نعم إذا ابتلاء زي أحجي تفتو ولادك كاباك يعني كفليك كمتكان كله كبيديو. ولذلك ثمرة فؤاده إلى ربنا عز وجل يعني نايلبخا فريلو سميوه لكن بسنك سبر مقبارو كله نايرب انديو مثل صرصركا كله دلايكا مستزاربكا يكون كان الحمد لله تبلا الصبر عند صدمة الأولى بتام جمريا بلا مسمصتكا سنبيدكا نعم كسبيخا كتحزنيخا كتبكيخا هذا طبيعة البشر لكن أبوشت قلبخا انت قالو الحمد لله كله نايربيو إنا لله وإنا إليه راجعون نحنا نايربينا نحنا ونبعلنا نابرب تملستئنا انت دايلكا رب العالمين ابنوا له بيتا وسموه بيت الحمد يبلوم امبار جزاه نصليكم اذا جزاز دماني اذا بجنا زلو سموه بيت الحمد يبحال مالتي. معناته الله سبحانه وتعالى نكل بلاء زوردت نكل امتحان زوردت صبر زغبر انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب. ناي ربي سبحانه وتعالى عطيه ناي ربي سبحانه وتعالى وهبه بغير حساب دماني عقل دي يقولوا دماني رب العالمين جزاءناتك يهبك مالتي. ولذلك كل جزي بلاء كمتصون كله امتحان كمتصون كله ابوشتو اذا عينت زي حكمه يحيسو زلو مالتي. كومو دماني احيانا علامه حب ورأفة ملكت ناي محبة ناي رب سبحانه وتعالى وين ابوشتو دحازي مش نتم عبيت انبياء صالحين فتواز زخونو كندي بلاء يوردم تحاده خمس خوين تحاده ولادو تحاده اغرو خمس سينو تحاده عينو عاويرو خمس خوين نبلوم كندي صالحين تذكروا الله مالتهم. ازي علامه زي حب من الله سبحانه وتعالى نقلقله ملكت ناي محبه ايو عجيب. ربنا عز وجل اب حديث انتهي زبلاله ففي الحديث الصحيح ان عظم الجزاء مع عظم البلاء كل جزي تي جزاء لحد باري عابي جزاء عابي اجر زركب سني من عظم البلاء كندت بلاء زقاطمو بلاء كبي بلاء يوريدوه لكن صبر غيرو الحمد لله كلنا يرب اندي ربي هبنا نيرو رب دمان وسيدو ገንዘቡ ያኪቡ ናቱ እንዲወስዱ ማዓስናትና ኮይኑ ኢሉ ሰብር ዝገበረ الله عز وجل نزي إذا أحب قوما ابتلاهم تلادفتهم كونوا رب سبحانه وتعالى بلاء موني يورد لهم فمن رضي فله الرضا نتزردي يا رب نات كان ديلو يعني رضا زقبره فله الرضا رضا نيرب دماني يركب ومن سخط فله السخط فله السخط انت دعا تقطع دماني قطعنا يا ربي يركب مالتي. ولذلك ابن القيم رحمة الله عليه انتايبل إن ابتلاء المؤمن حسب سني اتي بلاء ناي مؤمن سني
كالدواء له لك كمز مدهانيتي له يستخرج منه الأدواء مدهانيت أحيانا تقول أندات ألا كايو خلخا وين داق الزوكاتو وقو مرفع له وندات ألا كايو تبول عمر يفوسل له لكن تتوزدو زلخا انتا يدوت زلو نتحمامات زنبركا نعو يلقسل كالو وهكذا البلاء كومو دماني بلاء اللو كابرب زمت نتي مؤمن ابتلاء ربي يوردو لمو سبرز قبري الحمد لله ناي ربي يزبل دماني نتي زنوبناتو رب العالمين يغفر له بعل حسنات بعل أجر انت دانيرو دما مليسو دماني أجرناتو دماني كبي بلو مالتيو لكن يا أخوان كم زخن بلنكلنا لا يتمنى أحد البلاء دخون يكون سب وي من دحركم خوينس دحان حمام ولا يمصاني نعو منو كتصاورو بدحري اجر خركب هيبهالني لا بس تسال الله العافيه لكن تاينا نبل دلنا مسورده شعو سبرخ تقبر لك والا لا تتمنى البلاء ولهذا بحديث الصحيح نبي عليه الصلاه والسلام عاد رجلا من المسلمين حدا زحممه نبي عليه الصلاة والسلام بصيحمو قد خفت أو قد خف فصار مثل الفرخ يعني عبيرو لك كمزا كندي جاقوت كوينو تي نزا حديث لما حلال فنتاي لك كندزا جاقوت كوينو يبل فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاة والسلام حتيتمو هل كنت تدعو بشيء أو تسأله إياه قال دعاء تقبرو نربت المنس قالو دو إلهم حتيتمو قال نعم هو دعاء أي قبري بس التدعاء زقبرو كنت أقول أبت دعاناتين تأدبل اللهم ما كنت معاقب به في الآخرة فعجله لي في الدنيا إبل يا رب انت دعاء بآخرات عذاب كتورد لي كون كاسني ني عذاب ني آخرة يترفني أبو الدنيا خلقو عذاب أورد لي النابلكو كمزي دعاء زقبر اليوم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي عليه الصلاة والسلام تايلم سبحان الله لهم لا تطيقه أو لا تستطيعه إذن أخمي جيركا خدكؤلو إلمو أفلا قلت كم زندو مبالاي محشكان اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار هم الكاد دعاء دي تقبر إذن دوي محشن إلمو مالتهم إذن نعم المسلم لا يتمنى البلاء الدنيا دار الابتلاء أمو بلاء انت داوري دوكا دماني تي زنبخايو زخيد أجرو انتو سخات انت دا تباهلو انت داوري دوكا انت دا صبر جيركا مالتيو وإلا دعاء جيركا بلاء أي تتمنيني خمالتيو نسأل الله السلامة والعافية بلاء كورد كله يا أخوان يكشف لك حقيقة الدنيا قدلتاتنا الدنيا كل سقمات كمتسن كله أحيانا الدنيا الحقيقة أنا انتينتها شعيرها تفلتها شعيرها تردها مالتيو وأنها متاع الغرور تتمالي تريوز نبركات عنا ما شاء الله كم دلايكات خودوز نبركا ديت دكم زنبركا حجي دخام مسمصه حمام مسمصه شعو انتي تفلت مالتيو الدنيا ناي مصانح ناي خسعت لي طرحه مالتيو تا ترافيت تاني بحق حياة تأخيرا مخانا تذكرك مالتيو انت دا كل خمتسن كله اعتبار انت دا تقبر كوين كمالتيو ولذلك ربنا عز وجل انتايلو وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون له لهي الحيوان التحقي حياة التحقي بحق يوت أين ناي دار الآخرة أما هذه الدنيا أحيانا تحقسك أحيانا دبزح دماني توجه كابل فنكد تعري زيد ليو لقد خلقنا الإنسان في كبد في مشقة فهذا شأن الدنيا خمزي أمالتي هي مقبلة إذا بها مدبرة حساب تمسكها ما شاء الله تحوس كاتسنح مليسا دماني تخيل
أكيباتك تأكيبك ما شاء الله تعويش تصنعك من يسد ما فح تبلك مالتي. هكذا الدنيا حساب تسحق حساب دماني تبكي كمالتي. فما أسرع العبوس قارئ كندي يقلطف تناتا تدنس أبارق قلطفيو زحسس مالتي. ولذلك أي بلاء كمتسئن كله كل جزء يعني تستشعر إذا الدنيا زي أتمالي خميلنا كلنا تأكبنا كميلنا نسحق نتصاوت نيرنا لو مدمان فحفحنا هذه الدنيا. وإن الدار الآخرة لهي الحيوان تاني بحق هو تنبار ني آخرة حجي ناتكا هرفان ناتكا دليت ناغي كتم عدوان لك مالتي نبدار الآخرة. فهذه طبيعتها الدنيا. فيأتي البلاء فيذكرك بحقيقتها. تبلاء مسمتي حق أنت تكون ني الدنيا يذكرك له مالتي لتستعد للآخرة. مبار تدالو ناب آخرة إذا الدنيا زي كم زي آية ولو إن بخاتي زي وردو أبتي قربيتك أبتي معدو تريهم زلخا كوردو من كلها. إذا الدنيا زي أتمال خمس نيروم تمال خمزي ما شاء الله خبزهم دعبيتيهم كمزي زبال نبورس كمزي خوينو مش كمون نبلينا يا الله أحتاج كوني تريوز نبركا خميت بلي قوز كوينيرو نسو كخيدهم كله عسرت سبعي كولون نيرو حج تريوز الله قبلك. نعم هكذا الدنيا. الدنيا ده أنت يدليقها هكذا هي. إذن كمزي خطريك لك أنت تقبر تستعد للآخرة. هذا الدنيا زي أنباري حجي بمزنتنا تيديو بسلطاننا تيديو بهفتنا تيديو ببزحنا تيديو كتأمامن يبليل ساعة لحظة كل لمحة بصر كل خبخات أفئلي مالتي. إذن فاعمل لدار غدا رضوان خازنها الجار أحمد والرحمن بانيها. أي بالحدي كابتم شعراء مالتي. فاعمل لدار غدا رضوان خازنها الجار أحمد والرحمن بانيها قصورها ذهب والمسك تربتها والزعفران حشيش نابت فيها. كل متاعت كل حقس ملو قل الزي بلو نأخيرات رحيم. إذن اتبلاء كمتسئن كله ناب خاديو ناب حو خاديو ناب قربيت خاديو أب كبابي خاديو تذكر الدنيا هكذا. زي الدنيا زي أنبار كم زيئة لومي تمالي تنصبارق نيرا تمالي بريها نيرا لومي دماني تسلميت هكذا. إذن استعد للآخرة. كموين بلاء كمتسئن كله يا أخوان يذكرك بفضل نعمة الله عليك بالعافية. رب العالمين سني كندمنتاي عافية هيبوكا خمزلو كندمنتاي نعماتات هيبوكا خمزلو تذكرك مالتيو اتبلاك متسن كله. فإن هذه المصيبة تشرح لك بأبلغ بيان وأصرح برهان معنى العافية. مسمت اتبلاء امتحان تناي بحق زمهركا تناي بحق دزخاخركا من ينتدعلك تابلاتي مسمتت ويمسرع خيا كندمنتاي تنعما ناي ربي هيبونا زنبره تناي ربي سبحانه وتعالى هيبوكا خندي عمت مسخا دقصل زنبره حجي مسكودله ناي ربي سبحانه وتعالى فضل ناي ربي سبحانه وتعالى زعدلك زنبره ناي ربي سبحانه وتعالى رحمه كندمنتاي مخانو يذكرك له مالتيو. ولذلك احيانا حمام تدعمتيا ما شاء الله قال سبالو تايبل والله انا دا ما شاء الله الحمد لله كدقس كله نتاي ولا كم تقلقل زبلو مالتي زخون دمص وين تمصي ايسمعني يبلكا خلاص احمد الله عز وجل حج الحمد لله بل تعادي كفكي يعني قرب يسلم دبل دقاسا بيالني هي كمزي عندي بزي اقنسو بزي ادمان كمزي عندي دخون بلالو مالتي. إذا نعمة زي السخاء أنا كم دلله إذا دكسي تبلازل لخازات عنا زيا بيجك هتزحمه مكالي أي فلتاني مالتي. ولذلك انت يقولوا الصحة يلوم تاج على رؤوس الأصحاء لا يراه إلا المرضى. إذا تعنا سني حنتي أخليل ويدماني زوم نقاوس زخدونوا كومو عينتيا استعنا بتلبس عباي يعني كدانيا
وعباي تاجيا لكن أي فلتاني وين أي ترياني خا من يزري أنت دايلكا إلا المرضى اتبعراتو حاميمو من قصقاسي إنو زلو نسي يزري أمالتيو مجي خاصخا بزي حكاية خد كيد كلها خمد الله كاخد قوي قال نتيركات خيد قال خريئة كاخلو شعو تاتعنا من يفلت حاميمو زلو يفلت أمالتي ولذلك التاج الصحة يلوم تاج على رؤوس الأصحاء لا يراه إلا المرضى يلوم إذن إذي ابتلاء إذي حمامات كمتسون كله فضلنا يربي نعمانا يربي سني كند من تاي لقيسو لك خمز نبروي يذكر كمالتيو البلاء يا أخوان الامتحان يذكرنا فلا نفرح فرحا يطغينا ولا نأسى أسا يفنينا كل جزء تي بلاء كوردن كله انتهي يذكرنا مالتيو سخونه نعمة كتركبن كل خسني حلف دخونه متأنو دسحاته حقوس كتحقوس يبلكان ما أكلاي زخونه كومو دماني عبي مصيبة عبي شجر كوردك خلو دماني ملو بملو تسفى زقرز دما خون يبلون نتسفى دما ختم عدوان لك فإن الله عز وجل القرآن انتهيلو ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير كل مصيبة كل أمريز زركب ولا في أنفسكم أم نفسكم زرقاتكم سني إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير قدم كي كونن كله قدمش 50,000 عامت الدنيا كي تخلقت كلا رب خي خلقان كله تتصحيفو يعني تي قلم تصحيفوس تبرعتات نقيصيو خلاص تودئيو ولذلك ربنا منتهي بسورة الحديد مبل عسران كلتن آية زي حبرنا دلو ما أصاب من مصيبة في الأرض مصيبة مريس وريد زلو ولا في أنفسكم ولا بنفسكم يكون إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير إذا كل زن رب فوكيزيو حجن تايلو لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما أتاكم تي زي رخبكم حالفكم دلو سني حالفنين ديو إلكا كي تقوهي كي تتعس فلت زي رب سلزي كتبو إبل ود لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما أتاكم زي رخيب كايد اللخان نعماتات إذا دماني بزح كمتونو زحلف حقوس دماني أي تحقوسي خا والله لا يحب كل مختال فخور كل عبي زخوني دفاخر دخوني رب العالمين يفتوني ولا كنت دا أرغيبك دخوني يكون نعمة الحمد لله بفضل الله عز وجل كتب لك أيوبا كندين دينا تسعيرنا كندين دينا جيرنا نزل يرخبك دا إلك ناب قلبتك ناب فلتتك ناب حيلخان كي تملس لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما أتاكم والله لا يحب كل مختال فخور ولا تفرحوا بما آتاكم ربي يزعد لك هذا له بتي ربي عدلو كازلوس حلف دخنو وسنو زحلف دماني تعبيت كي تقبر كوين يا أخوان البلاء يذكرك بعيوب نفسك بلاء كوردن كله عيب قدلتناتك يذكرك إلى الله مالتي لتتوب منها تزلك قدلتك كابو من انتن توبايلك ختم اللس الله عز وجل تايبل وما أصابك من سيئة فمن نفسك زخوني يكون شجر ترى محكا كابا خاي كاب نفس خاي أي مصائب كوردك خلو بزنبئيو بقدلتناتي يكتب لك وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير له رب العالمين بزح كمان عفون دا بلد أنبري بتي نسخاتكم تسرحوا وزنبوركم سنة بزح مصائب موردكم نيرو لكن حجي إذا بلا إذا شجر إذا خورد كان كله تتذكر حجي تذكر تتوب إلى الله عز وجل من الباش كندي عميس كاتقون كندي ذليم كاتقون كندي زينات كاناتي إن دابلكا نقول له أخاخي كاتقون حجي حمام مسمتت حجي قدلت مسمتت حجي تذكر ارجع إلى الله نابرب تملس مسحوات كاتفلالي خاتو قراريس كازلخا خلاص حجي أكل
حج مذكريو عيب ناي نفسك إذ نجرك هذا اللو مالتي الدنيا كم تز كل جزء دمسلك هذا اللو بحيل خاب فلتت كاوي كله كم تقصل كي مسلك نلك حج زابلا زي أمتي الله نلك خمزي دي حسب كاي وريدو كالو حج تتذكر ناتين تيالن نقول لك زن تبتو إلى الله زي أنا إجلي أحق أمول سلوكم زي أي ناتين يلك حجي ترجع إلى الله قلت لك إذ نجرك هذا اللو مالتي فالبلاء يا أخوان أحيانا فرصة للتوبة كنديني رم من قد زتجاجي والله زبلها سبحان الله طبعا الدنيا مدرسة والله قال بزح من قد زجاجي نيرو حما أكبر نيرو لكن سبحان الله إذا حمام زي أمس مصته كي تغيروا مسبيته سووا أي قرب من كما يزبل النبر حجدات التريو ما شاء الله زي العسل كوين بلك الحمد لله هذا هو المطلوب إذا كورده كان كله رب العالمين إذا خخرك يدلو عيبنا نفسها مالتي ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون له هذا والله في سورة السجن مبل عسران عادن آية ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر ادمتي عبي مقطعتنا جهنم ممسؤ نن أشتو مقطعتات رب العالمين يرئيهم له ولا فرعون أنا ربكم الأعلى دابل خلوكو تتملس بزوح رؤيا كوريو لكن ربي هداية دي كتب الكامل كختملس حسب أبجزي بلا يوردم ناب سيدنا موسى يقويو كل ماي أي ماي حس تبيلو ما كستي وان دحري لهم دم تغير علاي موتو ما يريوا قلل دحري بيلو ما دم تغير كل دم يغير يا موسى خلاص يقولوا حجنا رب خالم من الناخا بل تعبيت نيروم أيها الساحرات أخذت سحر قاقركا يقولون بتعبيت رعز أكل زخون دار أي قلو شعو تغير مالي سوم شعو طعي ماي مستي مالي سوم دماني من قد يسحتو مالي سو دما كل عنقر عبي ملك كزنا أسد دعبيت ماي كستي واي كلنا كل عنقر عب تمل مالتي ضفادع تقوم مالي سوم دماني حجي ولا نذيقنهم من العذاب الأدنى زننا اشتو زم مقطعتات نريو مالنا دون العذاب الأكبر كابتين عذاب الأكبر جينا زين يشتي دلو نمنتاي لعلهم يرجعون شوف رحمة الله عز وجل يا الله رحمن يا ربي كندمنتاي إذا زورد دلو زي سني توبة لختبل ناب ربنا ختم اللسي لعلهم يرجعون إذن يا أخوان أن البلاء درس تربوي عملي يربينا على الصبر إذي بلاء إذي كوردون كلش كل يقول تنقص تعبي أيا كان عبي ممهاريو أولا كل شيء الدنيا تحتاج للصبر سخول زخن بلوت سنحنا مسؤول ماني أيا كان دخون إذا قاد مكادلو أصبر صبر قبري مهم زندي جيرو زلي من ندي بيلو ندي خلاص صبر قبري فرج كمتزيو خلاص خاول صبر قبري الدنيا دار ابتلاء وامتحانيا لكن بلاء كورد كله مو صبر زغبورو دماني رب العالمين تي ناتو فرق تريوم يجينا قدم اخراون نقاليو يريو مالتي وما احوجنا الى الصبر في كل شيء كل نجر تايد لنا مالتي صبر يد لنا مالتي فلن نستطيع الثبات على الحق ابتحق من قدي ابتلا اله الا الله ابتا توحيدون قد الك خد كيداي تخليني الا بالصبر صبر يد لك مالتي والصبر على طاعة الله تطاعنا يا ربي ودو كان دا قبركا خسجد ساعات أخيلا دي حجي تاباس كي متسدكلا تاترين كي متسدكلا وزي طاعان ختقبر صبر يدليكا ولن تستطيع البعد عن الباطل كاب حماء كاب جيجا كاب تي كفر كاب شركي كاب معاسي كترحقونا يتخلنخا إلا بالصبر إذن ولن نستطيع السير في مناحي الحياة إلا بالصبر الدنيا كلها تقع زي تخلنخا إلا بالصبر على أقدار الله المؤلمة نتيجة شجر كبير دخون ديت فوتو متسكاغلو صبري يدلي مالتيو ولذلك وما أجمل الصبر في ذلك كله كل الدنيا انتدأ الصبر انتدأ تقبر انتدأ أخذك نتيجة ناتوين ربنا عز وجل تايلو وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم بتهم بعل عبي عدل دلوم نساتهم يوم نزي زرخبو مالتهم إذن ختاما يا أخوان لا يمكن أن نأخذ
كثير من الدروس إلا أحيانا بنزول البلاء. أحيانا ست بلاء كمتصن كله سلي كابوس بزح يخاتم مهار مالتي نابول كخانت دا أخوينو ناب رب ختملوس زدليك كملسك أي مالتي نام مجتمعنا بهبرتسب تخوينون كلون ناب رب سبحانه وتعالى كملس الله مالتي. ولذلك توم قدامو الزنبورو أيا كان كوردن كله بخمس عينة زجيرهم زفهمون زردون زنبورو زنبنيا زنبرة ناب ربي ملس نتي أبخير زنبرة قنوع زنبرة دماني لعله يعني أبشر زي رفعت الدرجات رب العالمين درجها كب للكا سلازي دلي وتباهلهم ننحد حدهم يتسانانو نيرم مالتيهم. إذن أيا كان أبو الدنيا زورد كاوين ناب رب سبحانه وتعالى طرح عنك أغربها. إذا شكوت إلى ابن آدم فكأنما تشكو الرحيمة إلى الذي لا يرحمه. انت دا نسب طرح عنك تقبر الله خوينك والله كمزي عندي رخيبات من تحدث ترخبون تحدث كل توريدو كادلو انت دا تزارب انت دا خوينك صابر يكون كان مالتيو بل نتي الرحيم قويتاسني نتوم رحمة زي بلهم نابوم يخاطر عن تقرب دلخا مالتيو. نعم قال زدليكا قال زحجزكا قال كونتاتكا كما خيركا زفل حشوك الكاتنا وقرو تزي كونو كل ناتكا مصائب ناتكا بلا ناتكا امتحان وريدو دلو نعم من ترح خاطر عنك تقرب دلكا ناب ربي سبحانه وتعالى. إذن الدنيا يا أخوان دار امتحان ودار ابتلاء ونربي سبحانه وتعالى وإن لمنو كمت النبي عليه الصلاة والسلام زحبرونا قدواناتنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقينا عذاب النار زبل دعاء دماني كان بزحل لنا مقنياتو ابن آدم ضعيفيو نسب سبر قبر إلكا تزاربو قلاليا لكن تامس وردت كان عخا كما سبر تقبر دو أي تقبرن. هذا هو. إذن نسأل الله عز وجل أن يلهمنا الصبر وأن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وأن يجعلنا مفاتيح للخير مغاليق للشر وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح وأن يرزقنا العمل بما علمنا إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.